السلام عليكم، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. اليوم أجيب لكم طريقة جميلة ورائعة لتركيب الشاورات أو الخلاطات المدفونة في الجدران. صاروخ فتحة بمقاس 40 ب40 علشان نركب صندوق، ونركب داخل هذا الصندوق الشاور المخفي أو الشطاف. عملنا فتحة للشاورين في الأعلى، وعملنا فتحة للصباب في الأسفل. هذا هو الصندوق الخاص بالشاور اللي راح يتم تركيب فيه الشاور. طبعا بعد تركيب الشاور راح يكون شكله بهذا الشكل. هذا الشاور الآن بعد ما تم تركيبه، هذا الجير، وهنا مدخل الموية الباردة، وهنا مدخل الموية الحارة، وهنا الصباب في الأسفل، وهنا الشاورين اللي راح يركب بايب له إن شاء الله في الموقع. بعد تركيبه راح أوريكم إن شاء الله كيف الطريقة. طبعا بعد الانتهاء من تجهيز الصندوق وتركيب داخله الشاور أو الشطاف الداخلي، يتم تثبيته في الجدار بهذا الشكل، وتركيب الصباب السفلي أو أي مخرج آخر، سواء كان مخرج أو مخرجين أو ثلاثة. الصباب السفلي وكذلك الشاورين في الأعلى. طبعا جاري وضع اسمنت حول هذا الصندوق وتثبيته. طبعا هذا الصندوق أو هذا يحتوي على غطاء يمكن فتحه لاحقا بعد الانتهاء من تثبيته. راح أوريكم بعد فتحه إن شاء الله كيف يتم فتحه وإغلاقه بعد الانتهاء. تم إغلاق أماكن الشاور أو حول الشاور بالإسمنت مثل ما نلاحظ، وأيضا الشاورين. فالآن نفتحه ونشوف داخله كيف تم التركيب. الآن تم تثبيت الشاور المخفي أو الشطاف بنفس الطريقة تقريبا، وتمديد وتركيب الأنابيب الخاصة بالشاور من الأعلى، والتغذية الخاصة بالشاور البارد والحار والبارد، وكذلك الصباب اللي موجود في الأسفل. طبعا يجاني سؤال مهم جدا، إنه وين اعتمدتوا الليفل الخاص أو الفينيشنج الخاص للسيراميك؟ طبعا احنا اعطينا مجال كبير جدا للمليس وعامل السيراميك انه ياخذ حريته من 1 سنتي تقريبا ونص الى 5 سنتي ونص، فهو عنده حرية يعني، وعنده سعة، وما عنده اي مشكلة لاحقا عند تركيب السيراميك واللياسة. فتقريبا او غالبا انه السيراميك بياخذ له 2 سنتي 2 سنتي ونص، خليه ياخذ 3 سنتي، ما راح يصل الى هذا الحد. هذا الحد تقريبا 5 سنتي ونص، واقل شيء 1 سنتي ونص. يعني ان شاء الله لما نجي نركب لاحقا الاكسسوارات ما يكون فيها مشكلة تكون لجوا او للخارج كثير، بحيث انه نتورط احنا في تركيب هذا ويكون ما يركب بشكل صحيح. بالتالي هو عنده مجال الآن وحرية في عملية التركيب. موفقين لكل خير.